تقدم لكم أوديو تاب ملخص كتاب كافح بجهد كافح بذكاء ل50 سنت. مقدمة: قليل من الناس على مستوى العالم بلغوا مستوى الإنجاز الذي بلغه كورتيس جيمس جاكسون الملقب ب50 سنت. وقبل أن نذكر إنجازاته يجب أن نبدأ من البداية. أنجبته والدته عندما كانت في 15 من عمرها، وعاش معا في حي فقير بكوينز بنيويورك. وكأم عازبة وفقيرة بدأت ببيع المخدرات لتعيل نفسها وابنها. كان كل شيء يسير على ما يرام لعدة سنوات، إلى أن بلغ 8 سنوات. توفيت والدته بأحد أزقة الشارع، وانتقل بعدها للعيش مع جدته. بدأ بدوره ببيع المخدرات منذ كان في 12 من عمره حتى بلغ 24 سنة. لم يرد 50 سنت أن ينتهي به المطاف كوالدته، فسعى لإيجاد مخرج عبر الموسيقى. وما إن بدأ يكتسب سمعة صغيرة، وقع ضحية تصفية حسابات قديمة. لقد أطلق عليه 9 رصاصات. بالنسبة لكثير من الناس القصة كانت ستتوقف هنا، لكن ليس ل50 سنت. بعد أن تعافى من إصابته عاد إلى الموسيقى أكثر إصراراً وأكثر رغبة في النجاح. وقبل أن يصل إلى سن 30 قام ببيع عشرات الملايين من ألبومات الهيب هوب، وأصبح فنان الهيب هوب الأكثر شعبية في ذلك الوقت. لكن بينما ظن الجميع بينهم هو أنه قد نجح أخيراً، أصبحت الأمور أكثر تعقيداً. لقد وجد نفسه في العديد من الفضائح والعديد من الدعاوى القضائية، ما تسبب في خسارته لأموال طائلة. وكما يقول 50 سنت: النجاح ليس إلا الجزء العلوي من الجبل الجليدي، هنالك ما هو أهم من ذلك. بغض النظر عن مقدار المال الذي تكسبه أو مستوى الشهرة التي تصل إليها، لا يزال عليك أن تعيش تحديات أخرى. الهدف لا يكمن في النجاح، بل في تعلم كيفية البقاء على القمة بعد أن تصل إليها. تراجع 50 عن الكثير من الأشياء وأعاد تصميم نفسه. لقد أصبح أكثر نضجاً. شكل ما أسماه بالخطة الرئيسية، وهي خطة شاملة للعودة إلى دائرة الضوء، بينما اعتقد الجميع أن مشواره الفني قد انتهى. وفي السنوات التي تلت ذلك صوب 50 سنت بصورة استراتيجية جداً، لدرجة أنه بالإضافة إلى كونه رمزاً لموسيقى الهيب هوب، أصبح رمزاً في مجال الأعمال ورمزاً في عالم الترفيه من خلال عدة برامج تلفزيونية قام بإنتاجها. في عام 2020 دشن 50 نجمه في ممر هوليوود الشهير، ممر الشهرة أو ممر المشاهير. الشيء الذي ميزه هو الطريقة التي جمع بها بين ما تعلمه من الشوارع وكيف أحضر تلك المهارات نفسها إلى غرف مجلس الإدارة. في كتابه كافح بجهد كافح بذكاء يتحدث 50 عن أهم دروس الحياة التي تعلمها من مسيرته الفنية ومن حياته الشخصية. من خلال هذا الملخص ستكتشف كيف تصبح شخصاً لا يوقفه الخوف. الطريقة الشخصية ل50 سنت التي يستعملها لتحويل كل إخفاقات حياته المهنية إلى نجاحات، وهي الطريقة التي مكنته من العودة بشكل أقوى إلى الساحة الفنية بعدما ظن الجميع أنه قد انتهى. كيف لا تكون شخصاً مقيداً أو معقداً حين يتعلق الأمر بالتعامل مع أشخاص مهمين في عالم العمل وفي الحياة بشكل عام. الشيء الذي يقوم به 50 لكي يتغلب على خوفه: يمكنك استخدام نفس الشيء لدفع حياتك المهنية إلى الأمام. إذا كنت شخصاً يترك الآخرين يعتمدون على عمله ويستغلونه، ماذا يمكن أن يحدث عندما يشك المرء في قيمته الخاصة ولا يجرؤ على المطالبة بما يستحقه حقاً؟ كيف تجعل الآخرين يعاملونك بتكافؤ ويعرفون قيمتك؟ وفقاً لكورتيس جاكسون، أهم صفة يجب لأولئك الذين يطمحون إلى النجاح أن يطوروها هي الشجاعة. بخلاف ما يظن معظم الناس، فإن الشخص الشجاع ليس شخصاً لا يشعر بالخوف، لأننا في الحقيقة جميعاً نشعر به من حين لآخر، بما في ذلك 50 سنت نفسه. وحتى لو كان يظهر العكس، لقد شعر بالخوف في كل مرحلة من حياته: الخوف من الموت مثل أمه،
الخوف من عدم الخروج من غرفة العمليات بعد أن تلقى 9 رصاصات، الخوف من عدم النجاح في الموسيقى، الخوف من فقدان كل ما اكتسبه بعد نجاحه. الكل يشعر بالخوف، لكن واحداً من الأخطاء الكبيرة التي يقترحها معظم الناس هي أنهم يعتقدون أنه من العادي أن يمنعنا الخوف من التصرف. على سبيل المثال، إذا كان لدى هؤلاء الناس فكرة عن مشروع يخافون من إطلاقه فلن يطلقوه أبداً. على أي حال، مفهوم الخوف بالنسبة إليهم هو إشارة على التوقف وعدم الاستمرار، وهم يقضون حياتهم في التفكير بهذا الشكل. لكي تصبح شخصاً لا يوقفه الخوف، هي الدروس التي تعلمها 50 سنت من تجاربه الشخصية. الدرس الأول: عليك أن تواجه مخاوفك. حين تواجه أحد مخاوفك، فأسوأ شيء يمكنك فعله هو الهروب منها. هذا الدرس تعلمه عندما حان موعد خروجه من المستشفى بعد إصابته. نصحه الطبيب أن يمارس المشي كل صباح. المشكلة هي أنه بمجرد الخروج من المستشفى لم يكن لديه خيار سوى الذهاب إلى منزل جدته الذي يقع في نفس الشارع الذي تلقى فيه 9 رصاصات. في أحد الصباحات لاحظ أن هناك رجلاً مشبوهاً يمشي على حافة الرصيف الأمامي، وفي اليوم الموالي كان هذا الرجل لا يزال هناك، واليوم التالي أيضاً. شعر 50 سنت بالخوف، واعتقد أن هذا الرجل جاء لإنهاء المهمة، ولكن بدلاً من السماح للخوف بعرقلة عودته إلى الحياة الطبيعية، قرر أن يبدأ في الهجوم وأن يواجه هذا الخوف. أفضل طريقة بالنسبة ل50 هو أن تضع خطة تحد من المخاطر التي قد تتعرض لها. لذلك طلب من أحد أصدقائه أن يرافقه بدراجته أثناء ركضه، وأخذ معه مسدساً تحسباً لحدوث شيء ما. في النهاية لم يكن هناك أحد ينوي مهاجمته، ولم يكن ليعرف ذلك لو لم يقم بمواجهة مخاوفه، بل كان خوفه ووسواسه سيزداد يوماً بعد يوم. الدرس الثاني: الشعور بالخوف يتضاءل كلما حذرت نفسك. ينسب 50 قدرته على عدم شعوره بالترهيب والتحكم في خوفه إلى قدرته على إتقان المواضيع التي يناقشها. صرح 50 أنه يحضر نفسه بنسبة 100% لكل صفقة يوقع عليها مع كبار المديرين مثلا. هو لم يرتدي المدارس الراقية مثلهم، ولم يترعرع في الطبقة المخملية التي ولدوا فيها. قد يتسبب هذا في عقدة نفسية لكثير من الأشخاص، لكنه لا يهتم بهذا أبدا. لا تخيفه هذه الفكرة لأنه قام بما يجب عليه فعله. لقد استعد على أفضل وجه ممكن. إنه يعرف ما يتحدث عنه، لأنه لاحظ أنه كلما كنت مستعدا كلما قلت مخاوفك، وكلما قل شعورك بالارتباك من أي شخص أو أي مكان. الدرس الثالث: عندما تصبح بارعا في مجال ما ستكون قد قطعت فقط نصف الطريق. لا يزال عليك تعريف الآخرين بإمكانياتك بدون أي انزعاج، ولا ينبغي لك أن تخاف من المشاركة. إن نسبة 50% من الناس لا يعملون على مستوى مواهبهم ومهاراتهم. مثال على ذلك صديق 50 سنت يصفه بأنه شخص بارع وموهوب، لكنه لم يتمكن أبدا من أن يصبح شخصا مهما في عالم الاستعراض، فقط لأنه يخشى أن يتقدم، يخشى أن يخطئ أو أن يقول شيئا غبيا. إنه خائف من المشاركة، لذا ضاعت منه أفضل الفرص. بعض الأشخاص في العمل يفعلون نفس الشيء، لديهم أفكار مميزة، لكنهم يتوقفون ويسمحون للآخرين باغتنام كل الفرص المتاحة. في المجتمع يتم مسح هؤلاء الأشخاص، فلا أحد يلاحظهم. إذا كنت جيدا في مجال ما، فإنه واجبك أن تعرف الآخرين بما تعرفه. هم لا يقرؤون أفكارك، لا يستطيعون معرفة كل مواهبك ومهاراتك والمعرفة التي لديك. لذا لا ينبغي لك أن تخاف من المشاركة، وإلا فستسمح لأشخاص أقل استعدادا وأقل كفاءة منك باستغلال فرصك. الميزة الوحيدة التي لديهم عنك هي أنهم لم يخشوا أن يشاركوا، لم يخشوا أن يخطئوا، ولم يخشوا أن يسلط الضوء عليهم. يمكنك تطبيق هذا الدرس على كل مجالات حياتك، المهنية، الاجتماعية أو العاطفية. الدرس الرابع: يتعين عليك أن تكون مستعدا لتلقي صدمات الحياة. مؤكد أن صدمات الحياة تؤذيك وتغضبك، لكنها لن تقتلك. بعبارة أخرى، يمكنك دائما أن تتجاوزها.
إذا فكرت في الأمر جيداً ستلاحظ أنه في كل مرة شعرت فيها أنك محطم وأن حياتك انتهت كنت مخطئاً. يمكن أن تفقد عملك، لكنك قد تحصل على وظيفة أفضل من السابقة. لقد تعرضت للضرب لكنك لم تمت. حياتك لم تتوقف للأبد. سيكون الأمر كذلك بالنسبة لكل ما تقرر أن تفعله. كل تلك السيناريوهات التي تخاف منها قد تؤذيك وتغضبك، لكنها لن تقتلك. يمكنك دائما أن تتجاوزها. الدرس الخامس: الحياة أشبه بمباراة ملاكمة. يرى 50 سنت أن الحياة تشبه إلى حد ما مباراة ملاكمة. إذا بقيت في الحبال لفترة طويلة جدا من الوقت فسيبدو الألم غير محتمل. الحل الوحيد لك هو الخروج من الحبال، وإلا سيفوز خصمك بالنقاط أو بالضربة القاضية. هذا ينطبق أيضا على الحياة. إذا لم يعجبك الوضع الذي تجد فيه نفسك لن يكون البقاء في الحبال أذكى شيء يمكنك القيام به. بدلا من ذلك عليك أن تجد طريقا لتجاوز تلك الحبال. معظم الناس في نظر 50 يتصرفون مثل الأطفال، يلعبون ويسقطون ثم ينتظرون من آبائهم أن يسألوا إذا كانوا على ما يرام. قد يكون هذا سلوكا جيدا عندما تكون طفلا، لكنك الآن راشد. إذا كان هذا ما تتوقعه في كل مرة تؤذي فيها نفسك فإنك سوف تبقى في الحبال لفترة طويلة. أنت وحدك من يقرر الخروج من تلك الحبال. أنت وحدك من يقرر أن ينهض وأن يستمر. لن يأتي أحد ليسألك إذا كنت بخير حين تتأذى. بعد عدة سنوات من العمل تحقق أخيرا حلم 50 سنت. وقع عقدا مع كولومبيا ريكوردز، واحدة من أكبر شركات الموسيقى. ولكن بعد حادثة تعرضه لإطلاق النار، وبعد أن اكتشفت دار الإنتاج أنها كانت عملية تصفية حسابات قديمة تخلوا عنه، فلم يريدوا أن يرتبطوا بمغني راب صغير غير معروف ومتورط في أعمال مشبوهة. وداعا للعقد، وداعا للألبوم. رأى 50 سنت حلمه يتسلل من بين يديه. كان في سن 25 وهو لا يعتبر سنا صغيرا في عالم الهيب هوب. كان أي فنان في موقفه اليائس سيوقع على العقد الأول الذي يحصل عليه، لكن ليس هو. وهذه هي فكرته الأساسية، أنه لا يجب أن تشك أبدا في قيمتك مهما حدث لك، بل عليك حتى إضافة ضريبة القيمة المضافة إلى قيمتك. إنها عقلية يجب أن تكون لديك في عالم الأعمال إن أردت أن يدفع لك المال حسب قيمتك الحقيقية أو أكثر. لا تضيع وقتك مع أولئك الذين لا يستطيعون رؤية قيمتك، وليس عليك أن تقنعهم. لا تنخرط في شيء لأنك يائس ولأنك تعتقد أنك لن تجد أفضل من ذلك. يجب أن تثق في قيمتك، يجب أن تثق بنفسك. بالرغم من أنه كان ضعيفا، رفض 50 سنت التوقيع مع شركات إنتاج مثل يونيفرسال ميوزك التي عرضت عليه عدة ملايين من الدولارات. كان يتعرض للضغط من وكيله ومن محيطه، وكان بالطبع خائفا من عدم وجود عروض أخرى في مكان ما، ولكنه قرر أن يثق بنفسه لأن العروض التي قدمتها هذه الشركات لم تكن في صالحه. وظهرت أخيرا الفرصة المثالية بالنسبة له. وقع عقدا مع نفس شركة إنتاج مغني الراب إمينيم الذي كان قد باع 22 مليون نسخة من ألبومه الجديد في ذلك الوقت. وكانت له فرصة العمل أيضا مع أكثر المنتجين الذين برزوا في ذلك الوقت، دكتور دري. هذا الدرس من حياة 50 سنت يجب أن تطبقه على كل مجالات حياتك، سواء كان ذلك في البحث عن وظيفة أو في البحث عن شريك حياتك أو شيء آخر. لا ينبغي لك أن تستسلم لوجهات نظر الآخرين أو للضغوط الاجتماعية. لا يجب أن تتورط في شيء ما فقط لأنك يائس. عندما تقبل بما هو أقل مما تستحق ستصبح عديم الثقة بنفسك. أنت لست متأكدا من قيمتك الحقيقية، ولا يقتصر ذلك على المال فقط. يجب أن تنظر إلى الفرصة من جميع الزوايا وأن تقيمها بشكل صحيح. بعبارة أخرى، حدد ما يمكنه أن يقدم لك كل جانب من الفرص الآن وعلى المدى الطويل. في الواقع إن بعض الفرص قد تبدو وكأنها صفقة جيدة في الأمد القريب، ولكنها تصبح مشكلة حقيقية لاحقا. وقد يبدو البعض الآخر أقل جاذبية في البداية،
ولكنه يخفي ضمنه مزايا أخرى ذات إمكانات أكبر. على سبيل المثال، العقد الذي وقع عليه مع إمينيم تضمن مبلغاً أقل مقارنة بالعقود التي سبقته، لكنه سمح له بربط صوره بمغني الراب الأكثر شعبية وبالعمل مع أفضل منتج في ذلك الوقت، دكتور دري. انضمامه إلى هذه الشركة أكسبه المزيد من المال فيما بعد. الخلاصة هي: لكي يرى الآخرون قيمتك، لا يجب أن تتعامل معهم كما لو أنك من يحتاجهم. فكر من البداية أنها شراكة رابح. إنهم يحتاجونك تماماً كما تحتاج أنت إليهم. كن أنت فرصة لهم. الجملة التالية تستحق أن ترسخ في عقلك وقلبك من أجل تكوين ثقتك الشخصية. استخدمها كلما حاولت بيع نفسك بالرخيص أو الخفض من معاييرك أو التصرف بدافع اليأس. إذا كان هناك شخص واحد فقط مهتم بك، فهذا يعني أن لديك قيمة. لا تهلع، لا تلتزم بأي شيء أقل مما تستحقه فعلاً. نصائح 50 سنت. ادرس مجالك قدر الإمكان. إذا كنت تريد أن تكون كاتباً، يجب أن تأخذ ملاحظات على كل مؤلف تقرأه. إذا أردت أن تكون طاهياً، فعليك في كل مرة تأكل فيها وجبة في مطعم أن تفكر في كيفية تعامل منافسيك مع النكهات، الملمس، العرض والمكونات. إذا كنت تريد أن تكون مدير إعلانات تنفيذية، لا يمكنك المشهودون أن تعير أي اهتمام للملصقات الإعلانية. عليك أن تدرس كل ملصق، كل عرض مبيعات السوبر ماركت، وكل غلاف للحافلات، ثم دون ملاحظات عما لفت انتباهك وعما لم يعجبك. لا تشك من أن ذلك قد يزيل متعة تناول الطعام في مطعم أو مشاهدة برنامج تلفزيوني في نهاية يوم طويل. إذا كنت حقاً متحمساً لحلمك، فستريد تحليل أكبر عدد ممكن من البرامج التلفزيونية أو زيارة أكبر عدد ممكن من المطاعم الحديثة. عندما تتلاعب بأصعب ما لديك، سوف تراقب وتتعامل مع أي شيء يمنحك حتى أدنى ميزة. اكتب أفكارك. في كل مرة تكتب فيها شيئاً، تقوم بتعزيز طريقة تفكير أكثر تركيزاً. عندما تعيش الأفكار في عقلك فقط، يكون من السهل أن تفقد مسارها، حتى ولو كانت قوية جدا، فإنها تضيع في تيار المعلومات الجديدة التي تدخل عقلك باستمرار. قد تكون لديك فكرة مذهلة عن كيفية كسب ترقية، ولكن يمكن أن تزاح بالتفكير في ما الذي سنحضره للعشاء، ثم تجرف تلك الفكرة الواعدة إلى أكوام وأكوام من الأفكار الأخرى التي تتزاحم في وعينا. ربما ستعود إلى تلك الفكرة العظيمة، أو ربما لن تفعل. كتابة الأفكار تحميك من أن تفقدها بمجرد أن تكون على الورق أو على ملف الكمبيوتر الخاص بك، فإنها موجودة هناك إلى الأبد، تحدق بك كلما نظرت إليها. ما إذا كنت ستطبقها أم لا، فالأمر يعود إليك، لكنك على الأقل لن تنساها. بمجرد أن تضعها على الورق، فإنك تهيئ نفسك لتجعل شيئاً قيماً يحدث. راهن على نفسك. منذ اللحظة التي توصلت فيها إلى فكرة سلسلة باور، علمت أنني أجلس على شيء مميز. لهذا وافقت على الموسم الأول $17,000 فقط للحلقة الواحدة. على مدى 8 حلقات ارتفع هذا المبلغ ليصل إلى $136,000. تذكروا أن مبلغ $17,000 لم يكن للتمثيل فقط في البرنامج، كنت أيضاً المنتج التنفيذي، وهذا يعني أنني قضيت عدة أشهر في غرفة الكتاب. عندما حان الوقت للترقية، كان علي أن أكون في المقدمة في صباح الخير أمريكا، وأن أتصل بمحطات الإذاعة وأصافح الممولين. كنت أتعهد بالعمل في البرنامج مقابل 136,000. وسرعان ما أصبح باور أعلى أداءً لستارز بفارق كبير. على مدى السنوات ال5 الماضية، كان هذا الدافع الوحيد وراء نجاح الشبكة، ولقد منحني هذا القياس قدراً كبيراً من النفوذ في المفاوضات. عندما بدأت بالحديث معهم لأول مرة، كان علي أن أكون أكثر تواضعاً. بعد أن انفجر البرنامج، كان بإمكاني أن أكون أكثر عدوانية. لقد بنيت الكثير من النفوذ حتى أنني قمت للتو بإعادة التوقيع مع ستارز مقابل $150 مليون.
وتتضمن الصفقة التزاماً ب3 سلاسل وصندوقاً للمساعدة في تطوير مشاريع أخرى. يبدو أن التدريب الداخلي هذه الأيام يحصل على سمعة سيئة. يشكو العديد من الشباب من أن التدريب الداخلي هو استغلال، حتى أن البعض يريدون جعل التدريب غير مدفوع الأجر غير قانوني. إذا كنت تدخل في مصنع تكون شغوفاً به فلن يتم استغلالك. الأمر متروك لك فقط للاستفادة من التجربة. التدريب هو باب مفتوح، وبمجرد دخولك عبره يجب أن تأخذ على عاتقك مهمة سحب ما في كل غرفة في المنزل. كن استراتيجياً. يبدو أن الجميع يحبون بعضهم البعض في البداية. إن اتفاقية المصافحة التي توشك على تنفيذها تبدو ثابتة الآن، ولكن عندما تزحف الغيرة والحسد ستتفاجأ بطبيعة الشخص الحقيقية. لذلك عليك أن تقوم بحماية نفسك دائما. إن استراتيجيتي واضحة ومباشرة. أفضل دائما أن أكون صديقا مع شخص ما، ولكن إذا لم يكن مهتما بصداقتي فإن الخيار الأفضل الثاني هو أن يعتبرني عدو. لماذا؟ لأنك إن كرهتني فمن المرجح أن تتحدث عني. إذا كنت تشعر بحماس بشأني بطريقة سلبية في نقطة ما، ربما ستقول لصديقك: يا رجل، لا أستطيع تحمل 50 سنت. سوف يسألك صديقك لماذا، وهكذا أصبحت موضوع محادثة. هذا كل ما أطلب. ربما بعد أن سمع عني لن يشعر صديقك بالسلبيات. ربما سيفكر: هذا الرجل يبدو مثيرا للاهتمام نوعا ما، سأفحص موسيقاه أو أشاهد برنامج باور. حتى ربما تكون هذه نفس الطريقة التي وصلت بها إلى هذا الكتاب في المقام الأول من خلال صديق. لم تكن تلك المحادثة لتحدث أبدا لو شعرت بالحياد تجاهي. لا أحد يسأل أصدقائه إن كانوا قد استمعوا لأغنية يشعرون بالحياد تجاهها. لا أحد يذكر كاتبا أو مصمما لا يثير رد فعل قوي فيهم. نحن فقط نذكر أشياء نحبها أو أشياء نكرهها. احذر من فخ الاستحقاق. أنت لا تدين بشيء لأحد. يمكن لشخصية العامة أن تظهر حقودة أو قاسية، ولكن من وراء الكواليس كنت دائما شخصا لينا. لدي عادة سيئة في التغاضي عن السمات الهدامة في الناس، لأنني أشعر بالسوء عليهم، تقريبا كما لو أني بطريقة ما ألوم نفسي على عدم تحقيقهم لأحلامهم. يبدو أن الشفقة تؤدي إلى أعذار سخيفة، لكنني كلما تقدمت سنا الشيء الوحيد الذي يصبح أكثر وضوحا بالنسبة لي كل يوم هو أنني لا أدين لأحد بشيء، وأنت ربما كذلك أيضا. أعرف كيف تواجه منافسيك. إنه قوي للغاية أن تلتقي بمنافسك مباشرة وأن تبتعد عن المواجهة وأنت تعلم أن لديك كل ما تحتاجه. هذه الثقة تبقى معك لفترة طويلة. غير نظرتك للفشل. لا تنظر إلى الفشل على أنه شيء تحتاج إلى الابتعاد عنه. حاول أن تتقبله بدلا من ذلك. قم باحتضانه وفحصه. تيقن أنه يمكنك استخدامه لإعادة بناء فكرتك والوصول بها إلى مستوى أعلى مما كنت تتصوره. لا تحصر نفسك. امنح نفسك الفرصة للتعرف على شيء مختلف. سوف تجد الأشياء التي تعتقد أنك لا تستطيع العيش من دونها هي في الواقع واقفة بين حالتك وأفضل ما يمكنك فعله. عندما تكسر هذه العادات ستتفاجأ بما يمكنك إنجازه في حياتك وتكرس كل ما لديك في عملك. لن يكون هناك سعادة مطلقة، فبغض النظر عن عدد التسجيلات التي أبيعها أو برامج التلفاز التي أنتجها، لن تكون هناك لحظة أقول فيها حسناً، هذه نهاية الطريق. أخيراً تمكنت من ذلك ثم أتوقف. استمعتم إلى ملخص كتاب كافح بجهد كافح بذكاء ل50 سنت. قرأه عليكم سعيد ولد محمد.